جيران أثيوبيا يتخلون عنها، ومصر الحليف الجديد لهم. مناورات عسكرية واتفاقيات استخباراتية، تحركات تثير القلق لأثيوبيا، والقاهرة تضع آخر التجهيزات للخطوة القادمة. مصر تحاصر أثيوبيا من كل الجهات، فهل تضرب سد النهضة وتنهي الجدل؟ اتفاقيات متسارعة. بينما كانت أثيوبيا تقول أنها عازمة على بدء الملء الثاني لخزان سد النهضة، كانت الطائرات المصرية تحلق حولها. ففي مايو من العام الجاري حطت طائرة الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي في جيبوتي، ليكون أول رئيس مصري يصل جيبوتي في التاريخ. سبق طائرة السيسي شحنة من المساعدات الغذائية والطبية وصلت من القاهرة لتهيئة الأجواء للزيارة التاريخية. وفي الوقت الذي قالت فيه القاهرة أن الزيارة استهدفت تعزيز العلاقات الثنائية في المجالات الاقتصادية والأمنية والعسكرية، أشارت مصادر أن الزيارة هي لبحث ملف سد النهضة بالتحديد، وانتهت بعقد اتفاقيات بارزة لمصر. قبل الاتفاق مع جيبوتي كانت مصر قد أعادت علاقتها مع الجار السودان، ففي مارس الماضي وقع اتفاق عسكري بين الطرفين نتج عنه 3 تدريبات عسكرية مشتركة حملت أسماء نسور النيل 1 ونسور النيل 2، وآخرها في مايو باسم حماة النيل، والتي شاركت فيها قوات برية وجوية وبحرية من البلدين، وكانت آخرها قرب الحدود الأثيوبية في تهديد صريح لأديس أبابا، وتدريبات هي الأولى قرب حدودها. ومع السودان كانت مصر عقدت اتفاقا استخباراتيا عسكريا مع أوغندا، وهي الجارة الأخرى لأثيوبيا، والتي قالت السفارة المصرية فيها أن التعاون بين البلدين حتمي، لأن ما يؤثر على الأوغنديين سيؤثر على المصريين. أيام فقط وحطت الطائرات المصرية في دولة جديدة، وتلك المرة كانت بوروندي، التي وقعت معها اتفاقا للتعاون العسكري أيضا. كينيا التي لها الكثير من المشاكل العالقة مع أثيوبيا كانت أبرز المنضمين لحلفاء القاهرة، حيث أعلن في مايو أيضا عن توقيع اتفاق عسكري بينها وبين القاهرة. في ذات الفترة كان مسؤولون مصريون قد وصلوا عاصمة جنوب السودان جوبا، من بينهم رئيس الاستخبارات المصري ووزيرة الصحة، التي تعهدت ببناء مشفى في جوبا. ووقع في ذات الزيارة اتفاق للتعاون الاستخباراتي. 6 اتفاقيات أمنية مهمة ستمكن القاهرة من الاطلاع على كل تحركات أديس أبابا وجمع المعلومات الاستخباراتية عن سد النهضة بسهولة أكبر، وحتى السدود الأثيوبية التي قد تبنى مستقبلا. كما ستمنح مصر الصلاحية لإنشاء قواعد عسكرية دائمة أو مؤقتة في حال قررت التحرك ضد أثيوبيا. كل هذا مع أحاديث عن عزم مصر إنشاء قاعدة عسكرية لها في منطقة أرض الصومال. ويبقى التعاون الأبرز مع السودان الذي يتشارك مع القاهرة في التطلعات والأهداف، لتكون أثيوبيا محاصرة من كل الاتجاهات ما عدا الصومال التي تعتبر أثيوبيا حليفا لا يمكن التنازل عنه. من يطلق الرصاصة الأولى؟ اتفاقيات مصر الأمنية والعسكرية حول أثيوبيا أثارت الشكوك أكثر حول نوايا القاهرة إذا ما كانت تريد ضرب سد النهضة وإنهاء الجدال حوله، وهو الأمر الذي قد يؤدي لاندلاع حرب شاملة في القرن الإفريقي، أو أنها ستكتفي بالمراقبة مع المفاوضات. إلا أن تصريحات مصرية أكدت نوعا ما تلك النوايا. ففي أبريل نشرت صحيفة الشرق الأوسط تقريرا مطولا عن تجهيزات مصر لما أسمته السيناريو الأسوأ، والذي تحدث عن فرضية انهيار سد النهضة، الأمر الذي قد يؤدي لفيضان في مصر والسودان. وفي التقرير قال وزير الموارد المائية المصري أن السد فيه الكثير من العيوب والمشكلات الفنية،
وفرضية انهياره تبقى موجودة بكل الظروف، وأن بلاده تعمل على وضع منظومة حماية هي عبارة عن عمل قنطرة حول السد العالي بهدف تصريف المياه الزائدة حال الفيضان، وإقامة سدود عدة في منخفضات توشكا، وذلك لاستيعاب المياه الزائدة، وهو المشروع الذي سيكلف 20 مليار جنيه. ومع تلك التجهيزات تبقى المناورات العسكرية المصرية السودانية على حدود أثيوبيا هي الأكثر إثارة للقلق الأثيوبي، مع استعراض عدد ضخم من الأسلحة الثقيلة والمتطورة. وعلى الجانب الآخر تكتفي أثيوبيا بمنظومة الدفاع الجوي الفرنسية التي نشرتها حول سد النهضة عام 2016، وتقول إنها قادرة على صد أي هجوم ضد السد، وأن فرضية ضرب السد غير واردة بالكامل ولا يمكن تنفيذها أو تهديد السد أبداً، فيما تأتي التصريحات المصرية والسودانية معاكسة تماماً. وبينما تستمر أثيوبيا بالملء الثاني، تستعد مصر ومعها السودان لكل سيناريوهات الحرب للدفاع عن مصدر الحياة الأول بالنسبة لهم. فهل تضرب القاهرة سد النهضة أم أن أديس أبابا سترضخ أمام هذا التهديد المستمر؟